السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا، مرحبا بكم معايا أنا إلهام. اليوم إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نشارك معكم طاغت بحجم عائلي وبلاباط بغيزي. كتجي زوينة بزاف وكتجي بنينة، والمقادير ديالها ساهلين وبساط، موجودين في أي بيت. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا معايا كيفاش وجدتها. واللي كيشوف القناه لاول مره ما ينساش انه يضغط على زر الاشتراك ويضغط على الجرس باش يوصلوا كل جديد. وإلا عجبو الفيديو ما ينساش انه يشجعني ويضغط على زر الاعجاب. وبسم الله على بركه الله، نمشيو دابا للمقادير. اول حاجه غادي نبداو بها هي المقادير ديال لاباط بغيزي. عندي هنايا 250 غرام ديال دقيق الفورس مغربل. عندي هنايا بيضه. عندي جوج معالق ديال سكر سنيده وقبيصه ديال الملحه. عندي هنايا 150 غرام ديال الزبده تكون بارده مزيان. وعندي هنايا واحد الكميه ديال الحليب اللي حتى هي بارده مزيان. الحليب كيبقى على حسب الدقيق، واش الدقيق كيشرب ولا ما كيشربش. هادو بالنسبه لاباط بغيزي. بالنسبه للكريمه عندي كاس ديال الحامض. عندي كاس ديال سنيده العباره بكاس العنبه. عندي جوج بيضات. عندي جوج ساشيات ديال الفاني او ما يعادل معلقه كبيره ديال الفاني. عندي هنايا قشور حامضه كنحكوهم يكونوا رقاق مزيان. عندي هنايا رقائق اللوز للتزيين كيبقاو اختياريين، نقدروا نديروا رقائق الكاوكاو ولا نزينوا بشي حاجه اخرى. وعندي 100 غرام ديال الزبده، والزبده تكون من نوعيه جيده. صافي هادشي اللي عندي. المقادير ساهلين وبساط، ما كايناش شي حاجه اللي هي كثيره. اول حاجه غادي نبداو بها هي غادي نصايبوا لاباط بغيزي. غادي ناخذوا هذيك جوج معالق ديال سنيده مع القبيصه ديال الملحه. بالنسبه للسنيده كتبقى اختياريه، اللي بغى ينقص في الكميه ولا يزيد على حسب الحلاوه. غادي نحرك مزيان هاد السنيده والملحه والدقيق، غادي نحركهم بحال هكا. ومن بعد غادي نزيد ليهم 150 غرام ديال الزبده، اللي كما قلت لكم ضروري باش تنجح معكم لاباط بغيزي تكون الزبده بارده مزيان. كنبقى كنحرك هكا بصباعي، كنحاول انني ندخل هذيك الزبده مع الدقيق مزيان، كنرملهم مزيان مزيان هكا. بهذه الطريقه نخدموهم مزيان بصباعنا، واخا الزبده كتكون قاصحه ولكن ماشي مشكل، غير نصبروا في هذه المرحله ونخدموه مزيان بصباعنا. كما كتشوفوا معايا انا راني خدمتها مزيان حتى انسجمات ليا ديك الزبده مع الدقيق. دابا غادي ندوز ندير هاد الحبه ديال البيض، وغادي ندير واحد شويه ديال الحليب، وغادي نبدا نجمع هكا بصباعي. كنبقى كنجمع وكنشوف عيني ميزاني، الا كان خاصني مازال الحليب كنزيدو. الحليب حتى هو ضروري يكون بارد. كما كتشوفوا معايا كنخدموها غير بصباعنا. حاولوا انكم ما تعجنوهاش. صافي انا هاد الكميه ديال الحليب راه كفاتني تقريبا. ديروا 3 المعالق حتى 4 المعالق ديال الحليب. صافي هيا انا راني جمعتها مزيان. هنا راهي كنديها هكا ونجيبها باش تجمع، ماشي كنعجنها ولا كندلكها. صافي دابا غادي نجيب واحد البلاستيكه ولا السلوفان، وغادي ندير فيها هذيك العجين ديالنا ونديرها في الفريغو مده ديال 10 دقائق. بالنسبه الا كان غادي ديروها في المجمد الحالي، الا كنتو غادي ديروها غير لتحت خليوها ساعه الا ربع حتى ساعه ديال المكانه ترتاح. قد ما ارتاحت مزيان وجمدات ديك الزبده مزيان قد ما احسن. انا هنايا غادي نحطها في المجمد 10 ديال الدقائق. انا دابا غنجمعها باش نوجدوا الكريمه. كما كتشوفوا معايا خديت انا هنايا الخلاط الكهربائي، غادي ندير فيه داك الكاس ديال الحامض. بالنسبه للكميه ديال الحامض كتبقى اختياريه، اللي بغى يدير كاس كله عامر يديرو، اللي بغى يدير غير نص كاس يديرو. كما كتشوفوا معايا خليت منه واحد شويه، واحد جوج معالق كبار غادي نستعملهم في الكريمه اللي غنوجد معكم في الاخير. درت معاه سكر سنيده ودرت هذاك القشور ديال الحامض،
ودرت معاه دوك 2 ساشيات ديال الفاني والزبده 100 غرام، وغادي ندير معاه 2 بيضات. صافي هذه هي الكريمه ديالنا. غادي نطربوها مزيان مزيان ولا نخلطوها مزيان في هذا الخلاط هذا. اللي بغى يخلطها ولا يطربها بداك الطراب الكهربائي يقدر يطربها به، ولكن هكا كتختصري المجهود. غير كديري كلشي في الكاس ديال الطراب الكهربائي صافي، كطربيها هكا مزيان. صافي كما كتشوفوا معايا من بعد ما كنطربوها مزيان بحال هكا كتكون جاريه، كتجي على هذا الشكل هذا. ها هي الكريمه كيفاش كتولي. صافي غادي نخليوها دابا هكا على جنب، وغادي ندوز باش نجبدوا العجين من المجمد ونديروه في المول ديالو، ومن بعد ان شاء الله نكملوا كاع المراحل. من بعد ما دازت 10 دقائق خرجت العجين من المجمد. كما كتشوفوا معايا كتولي قاصحه وشاده في راسها هكا. بغيناها هكا مزيان باش تعطينا نتيجه مزيانه. الا خدمنا لاباط بغيزي، الا قد ما خليناها في الثلاجه قد ما فاش كطيب كتولي ديك لاباط مقرمشه. كما كتشوفوا معايا دابا راني خديت 2 بلاستيكات ولا السلوفان بحال هكا، ونطلقوا في وسط منه هذيك العجين. ضروري انكم تستخدموا هاد البلاستيكات هكا ولا السلوفان. وكنبداو كنطلقوا العجين بحال هكا بالدله. كنحاولوا اننا نطلقوها على شكل دائري، ولا الا كنتو غادي ديروا مول مربع حاولوا انكم تطلقوها على شكل مربع ولا مستطيل، المهم على حسب المول اللي عندكم. بالنسبه لاباط بغيزي كل واحد كيفاش كيبغيها، كاين اللي كيبغيها تكون غليظه، كاين اللي كيبغيها تكون رقيقه. انا هنايا دائما كنديرها متوسطه. غادي ندير لاباط ديالي بحجم متوسط، ما غاديش نديرها رقيقه وما غاديش نديرها غليظه. كنبقى كندلكها بحال هكا مزيان بالمدلك حتى كنوصل السمك اللي انا بغيت بهذه الطريقه. صافي انا هذا هو القياس ديال السمك اللي بغيت، يعني كما قلت لكم ما تكونش رقيقه وما تكونش غليظه. انا غادي نديرها في هذا المول هذا اللي مسنن اللي كيتحل بحال هكا. انا عندي هذا هنايا الحجم ديالو متوسط. ديروا نتوما الشكل اللي يعجبكم والمول اللي متوفر عندكم، وتقدروا ديروها في مولات فرديين. غادي نجيب دابا واحد شويه ديال النشا ولا شويه ديال الدقيق اللي يعجبكم. انا هنايا درت النشا. غادي نديرو بحال هكا على الوجه ديال العجين من الفوق، وغادي ندور عليها هكا داك الدلاك، وحتى هنايا ندهن بشويه ديال النشا باش ما يلصقش ليا العجينه مع بعضياتو. وغادي ندير لها بحال هكا فوق المول. غادي نضغط عليها هكا مزيان ولا نقرصها مزيان هكا في وسط المول حتى تاخذ ليا الشكل ديال المول. عاد باش غادي ندوز عليها الدلاك باش تقطع داك الزائد ولا داك الفائض اللي كاين ديال العجين. صافي من بعد غادي نبقى نخدمها بحال هكا. فيما بانت لكم شي حاجه اللي هي غليظه ولا شي بلاصه غليظه نحاولوا اننا هكا نرققوها بصباعنا وندوزوا عليها الدلاك باش ومن الاحسن انكم اذا كان عندكم داك الفائض ديال العجين من الفوق من الاحسن دوزوا عليه الدلاك هكا من الفوق، نحيدوه بالدلاك، لان فاش كنخدموه بيدينا بحال هكا وكنحيدوه غير بصباعنا ما كيجيش الشكل ديال لاطاخت ديالنا مقاد من الفوق. هذه غير كنصيحه. كما كتشوفوا معايا خديت هنايا الفرشيطه وبديت كنتقب بها هكا هذيك العجين مزيان مزيان. صافي في هذا الوقت هذا انا شعلت الفران من التحت وخليته كيسخن على نار متوسطه. دابا غادي ناخذ هذيك الكريمه اللي صيبنا مع بعضياتنا في الخلاط وغادي نكبها بحال هكا في الوسط ديال المول. كما كتشوفوا معايا راه كتكون جاريه ما كتكونش مجموعه، ولكن من بعد فاش غادي ندخلوها للفران غادي تجمع وغادي تشد في راسها. دابا غادي ندخلها للفران نص ساعه ديال المكانه والنار تكون متوسطه، ومن بعد ان شاء الله نتلاقاو. دوز باش نوجد معكم الكريمه. واحد الكريمه كتكون من الفوق ديال هاد لاطاخت كما قلت لكم كتبقى اختياريه، اللي بغى يديرها يديرها، اللي ما بغاش يديرها يقدر يزين باي حاجه اخرى عنده. كما كتشوفوا معايا عندي هنايا 2 كيسان كبار ديال الحليب، غادي نديرهم مع 3 المعالق ديال سنيده و2 معالق كبار عامرين ديال مايزينا اولا النشا. غادي نحركهم مزيان مزيان هكا والحليب بارد، ومن بعد غادي نديرهم فوق عافيه مهيله وغادي نبقى نحركهم حتى يختار هذاك الخليط ويولي على شكل كريمه. وعاد غادي نزيد لهم 2 معالق ديال الحامض. هذا عصير الحامض اللي كنا خلينا في الاول نزيدو منه 2 المعالق
صافي. ونبقاو نحركوا ديك الساعه واحد شويه، من بعد فاش نزيدوا الحامض نحركوا غير واحد شويه ونطفيو البوطه. انا غادي نديها دابا توجد ومن بعد ان شاء الله نتلاقاو. كما كتشوفوا معايا هذا هو الشكل النهائي ديال لاطاغت، كتجي على هذا الشكل هذا من بعد ما كطيب. الا بغيتو تخليوها هكا تقدروا تخليوها هكا وتحطوها هكا، ولا بغيتو دردروا عليها هكا شويه ديال السكر كلاصي من الفوق، ولا دردروا عليها شويه ديال الكاكاو حلو، ولا ديروا هكا خطوط بكريمه الحامض ولا بالشوكولات، ولا تزينوها باللوز ايفيلي اللي يعجبكم. انا غادي ندير لها هذيك الكريمه من الفوق مازال. كما قلت لكم الصراحه انا دقتها عند صاحبتي في الله يجازيها بخير وهي اللي وراتها ليا، دقتها عندها بهاد الكريمه هذه وعجبتني بزاف، وجربتها بدهنت الوجه ديالها بالكونفيتير واللوز ايفيلي، ولكن بهاد الكريمه جات احسن. من الاحسن انكم تجربوها بها. كما كتشوفوا معايا انا عندي هنا الكريمه سخونه ولا تخت هي باقا سخونه، تهز ليا هذاك الوجه الفوقاني ديال لاطاغت. نتوما الا كنتو وجدتوها خليوها حتى تبرد لاطاغت مزيان عاد باش نديرو فوق منها الكريمه هكاك سخونه. صافي. من بعد ما درتها هكا فوق الوجه ديال لاطاغت مزيان غادي ندردر عليها اللوز ايفيلي من الفوق اللي محمر في الفران، ولا تقدروا ديروا كاوكاو ايفيلي، ولا تقدروا تحكوا عليها الشوكولات. المهم نتوما هادشي المراحل الاخرى كتبقى اختياريه، كل واحد ويستعمل اللي عجبو. صافي. انا غادي ندوز دابا ان شاء الله نحيدها من المول وندوز باش نوريكم الشكل ديالها النهائي. وها هو الشكل النهائي ديال لاطاغت ديالنا، كتجي على هذا الشكل هذا. كما كتشوفوا معايا لاباط بغيزي كتجي اللون ديالها ذهبي وكتجي مقرمشه، وهاد لاطاغت كتجي زوينه بزاف غادي تحمقكم الا جربتوها. كتجي فيها لاباط بغيزي من التحت مقرمشه كتعطيها واحد تقرميله، وكيجي داك لاكريم من الوسط، وكتجي اللوز ايفيلي من الفوق حتى هو كيكون مقرمش. كتجي واحد لاطاغت اللي هي زوينه. كما كتشوفوا معايا هاد لي طاغطوليت الصغار صايبتهم بالعجينه اللي كانت شاط ليا ديال لاباط بغيزي، ودرتهم بواحد الكريمه ديال الليمون، نفس الكريمه اللي استعملت في هاد لاطاغت الكبيره، غير هنايا عوضت الحامض بالليمون. وهاد الكريمه هذه اللي من الفوق زينت بها من الفوق حتى هي نفس الكريمه البيضاء غير هي درتها بالليمون. لكم ان شاء الله هذوك لي طاغطوليت الصغار اللي بالكريمه ديال الحامض فيديو خاص ديالهم بوحدهم ان شاء الله ونشرحهم لكم مزيان، خصوصا ديك الكريمه الفوقانيه اللي زينت بها كتجي واحد الكريمه اللي هي لذيذه بزاف وسهله نقدروا نديروها بزاف ديال الاستعمالات. كما كتشوفوا معايا انا هنايا راني غنقطع لكم واحد الطرف باش تشوفوه كيفاش جات لاطاغت من الداخل. بسم الله. كما كتشوفوا معايا هو هذا الشكل ديالها كيفاش كتجي من الداخل، كتجي بنينه بزاف، كتجي رائعه جدا. انا متاكده بالناس اللي كيعشقوا النكهه ديال الحامض غادي تحمقهم هاد لاطاغت، يجربوها وردوا عليا الخبار ان شاء الله. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو تشاركوه مع الاصدقاء ديالكم، وتخليوا لي جيم الى عجبكم الفيديو والراي ديالكم في التعليق. وشكرا لكم بزاف، وكنرحب بكاع الناس اللي انضموا ليا جداد في القناه، والناس القدام دائما كنقول لكم مرحبا بكم بدار داركم. والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله.